Alhamdulillah, bismillah, تتمة ديال التوتوريال. Un petit rappel بالنسبة للتروازيام فيديو كنا خدمنا لو فيشي style.css و لو ريزولتا اللي وصلنا ليه هو ليماج اللي عندنا في وسط فوتوشوب. حاليا بإذن الله غادي نشوفو كيفاش نخدمو أو كيفاش نكتبو ان كود CSS، ولكن هاد لو كود يتابليكا فقط إلا كانت مثلا لا لارجور ديال ليكرون تتسوى 960 بيكسل. غادي نعطي ان اكزومبل. مثلا غادي نكتبو ان كود CSS، لو رول ديالو افيكتي ولا لو رول ديالو انه ابليكي لا كولور غري بالنسبه للاغيير بلون، ولكن فوقاش يتابليكا لو كود فقط الا كانت عندنا لا كولور تتسوى 960 بيكسل. نفس الشيء نكتبو ان كود لو رول ديالو هو ابليكي لا كولور اورانج لاغيير بلون، ولكن فوقاش يتابليكا هاد لو كود CSS فقط الا كانت لا لارجور تتسوى 768 بيكسل. لو ديرني كا هو نكتبو ان كود CSS ابليكي لا كولور فيرت بالنسبه للاغيير بلون، ولكن فوقاش يتابليك هاد لو كود فقط الا كانت لا لارجور تتسوى 320 بيكسل. فبإذن الله غادي نشوفو كيفاش نوصلو هاد النتيجه انطلاقا من لي ميديا كويري. غادي نرجع لهنايا في لا زون او في لا باج HTML، في لا بارتي ديال لو هيت غادي نزيد لا باليز ستيل. لو بروميير تيست غادي يكون ان تيست نورمال بادي، يعني ان تيست سامبل بحال هكا. باكغراوند دو بوين la couleur silver, enregistré CTRL S, يعني silver بمعنى لو gris, preview. هنايا غادي نرجع ونفيرمي هاد لا فenêtre باش يبان في هاد المكان بشكل ايجابي. نبدل لا لارجور ديال ليكرون، لاحظوا يعني لا كولور غريز تابليكات كوم اريير بلون، كوم كولور داريير بلون، وهنا سي بون. La deuxième étape في l'exercice هو نابليكي لا كولور اورانج. فوقاش تابليكا لا كولور اورانج لا كانت لا لارجور ديال ليكرون تتسوى 768 بيكسل. فغادي نرجع لا لارجور بشكل عادي ونجي لهنا في هاد لا بارتي ديال لو ستيل وغادي نزيد دي ميديا كويري. لا سانتاكس ديال ميديا كويري هي هادي arrobas ميديا، وهنا غادي ناجوتي لا روكيت. لا روكيت اونتر دو بارونتيز وغادي نقول ليه لا كانت لا لارجور ماكسيما ديال لا فenêtre يعني max width est égal 800 بيكسل. فهادي لا روكيت نحل لي زاكولات في هاد المكان، فيرمي لا كولات وهنا نكتب لو كود CSS. فهادو هما لي ميديا كويري. ميديا كويري كاين اون ريغل ات هنايا arrobas ميديا. لا روكيت شنو تتقول؟ او كاو كانت لا لارجور ديال لا فenêtre 800 بيكسل ابليكي لو كود سويفون. لو كود سويفون نقول ليه body background هنا دو بوين من بعد اورانج CTRL S enregistré. نجي في هاد المكان actualiser. لاحظوا ما غادي يوقع والو، ولكن فوقاش يتابليكا لا كولور اورانج غادي نصغب لا لارجور ديال لا فenêtre. ملي غادي ندخل في 800 بيكسل فهنا شنو تيوقع؟ تيتابليكا هاد لا روكيت اللي هي لارجور ماكسيمال 800 بيكسل ابليكي لا كولور اورانج. اون ريمارك، علاش كتبت هنا 800 بيكسل كوم لارجور ماكسيمال وما كتبش ديريكتومون ويد 768 بيكسل؟ حقاش ماشي كاع لي ايباد عندهم 768 بيكسل. كاين بعض الايباد اللي لا لارجور ديالهم تتكون اكبر من 768 بيكسل. في هذه الحاله من الاحسن نكتب مثلا اون لارجور ماكسيمال 800 بيكسل باش او كانت مثلا شي ايباد عندها في لا لارجور 700 800 700 مثلا 910 بحال هكا، ولا تتابليكا عليها هاد لو ستيل اللي عندي هنا. فباش نابليكي عاوتاني ان كود اللي خاص بالموبايل CSS، بمعنى ان كود اللي غادي خاص بهاد 320 بيكسل. شنو ندير؟ غادي نكوبي هاد ميديا كويري هاد لا روكيت وهنا في لاس 800 شنو نقول ليه؟ او كاو كانت لا لارجور ماكسيمال ديال لا فenêtre est égal 500 ابليكي لا كولور فيرت اللي هي لو غرين enregistré. نجي لهنايا ناكtualiser. لاحظوا غادي نرجع لا باج في لا لارجور كيما كانت. اون فوا تكون لا لارجور نورمال تي ابليكي عليها لا كولور غريس. فاون فوا غادي ندخل هنايا لا كولور اورانج. اون فوا ندخل في لارجور ماكسيمال 500 بيكسل شنو وقع؟ ابليكا هاد الميديا كويري اللي عندي هنايا. غادي نديرها بحال هكا باش تبان لكم هادي اللي عندي هنايا. ملاحظه نفس الشيء، علاش كتبت 500 ما كتبتش 320؟ كاين دي تليفون بورطابل اللارجور ديالهم تديباسي مثلا 320، تقد تكون 400 ولا شي حاجه بحال هكا، فما تيفوتوش 500. فهاد الحاله من الاحسن نخدم ماكس ويت هنايا. نرجع هادي المكان ديالها. هنا لو كود CSS عندي مكتوب في وسط الباج HTML. انا بغيت في الحقيقه نكتب لو كود اللي هو خاص بالايباد نكتبه في وسط لو فيشي ipad.css. كذلك لو كود اللي خاص بالموبايل اللي تكتب في وسط لو فيشي mobile.css. في هذه الحاله
كيفاش غادي نوصل لهاد النتيجه. ملاحظه غادي نافاسي هاد لي لين. اون ريمارك يمكن لي نكتبهم هنا ماشي خطا، ولكن غير باش ننظم الخدمه ديالي بشكل احسن. فغادي نمحي هاد لي لين، ودائما في لو هيد غادي نزيد اون باليز لينك، يعني نفس ليكريتور. لو تايب غادي تكون هنا واحد دقيقه غلط بحال هكا، لو تايب تكست سي اس اس. قبل ما ندخل لو href غادي نزيد لو ميديا في هاد الحاله، وغادي نجي نقول ليه href، وغادي نرجع ملاحظه غادي نرجع هاد لابارتي، غادي نكمل هاد لا فراز سي اس اس، وهنا غادي نخدمو موبايل او ايباد الاول بوان سي اس اس. او كاو ابليكي هاد لو فيشي ايباد سي اس اس، هنا غادي نزيد ميديا، وهنا شنو غادي نقول ليه entre parenthèses max، يعني غندير لا requête max 8 2 points est égal 800 بيكسل. في هاد الحاله شنو تيوقع؟ تي ابليكي هاد لو فيشي اللي هو ipad.css enregistré. وغنديرو ان بتي تيست، غادي ندخل ipad.css body background 2 points orange enregistré actualisé في هاد لا بارتي. لاحظوا هنا حيد لا كولور غريز اللي كانت في لاغير بلون، علاش؟ حقاش حيت لو ستيل هنايا ديالها. فغادي نبدل، غادي نصغب لا لارجور ديال لا فونيتر، وهنا لاحظوا شنو وقع، ابليكا لو فيشي اللي عندي هنايا ipad.css. فهذا هو لو رول ديالو، غادي نرجع بحال هكا. فهنا ليكريتور بمعنى انه بحال قبيلات ميديا، وكاو كانت لا لارجور ماكسيمال ديال لا فونيتر ايت ايكال 800 بيكسل، ابليكي هاد لو فيشي ipad.css. نفس الشيء غادي نمشي ندير كوبي كولي كونترول سي كونترول في، ونقول ليه هنايا لا كانت لارجور ماكسيمال 500، ابليكي شنو هاد لو فيشي اللي عندي mobile.css. كونترول اس، نمشي ندوب كليك في موبايل سي اس اس، غندير غير كوبي كولي ونعطيه لا كولور فيرت هنايا جرين بهذا الشكل. كونترول اس، كلشي انجستري اكtualiser، ونجي نبدل، يعني غادي نصغب لا لارجور ديال لا فونيتر. لارجور ماكسيمال هنا 800 بقى هابط، وهنايا دخلت في لارجور ماكسيمال 500، يعني لو كود ديال الموبايل. فنرجع هاد لابارتي هنايا، هنا سمحوا لي نرجع لاباج html. بعض الاحيان تنزيدو لو تيب دو ميديا. شنو معنى لو تيب دو ميديا؟ بمعنى هاد لو كود سي اس اس غادي يكون غادي نابليكيوه في وسط ان ايكرون عندي هنايا، ولكن الا كتبت بحال هكا شنو خاصني اجوتي لوبيراتور اند هنايا، بمعنى لو تيب دو ميديا سكرين، بمعنى غادي تكون ابليكي سور ان ايكرون، حقاش يمكننا نابليكيو لو كود سي اس اس سور بليزيور ميديا. فهنايا عندي ان سكرين، كذلك في هاد لابارتي غادي نقول ليه ان سكرين، ولكن ما ننساش لوبيراتور لوجيك لو اي هنايا، يعني لو اند انجستري، وندير نفس لو تيست، ونجي غنبدا نموديفي لا لارجور ديال ليكرون. سي بون، عندي هنايا سي بون. اون ريمارك ندير ريدوير هنايا بالنسبه للدوسي اللي عطيتكم ويب ريسبونسيف. كاين دو ليان، كاين ان ليان زدتو هنا حاليا سميتو ان فيشي، اسمحوا لي كاين فيشي ليان txt فيه دو ليان، ليان 1 ليان 2. فهادو يعني لقيت اون دوكيومونطاسيون عندها علاقه مع لي ميديا كويري، بانت لي مزيانه تستافدوا منها من لو سيت developer.mozilla.org. فكما كاتبين هنايا arobase media لي ريغل @css media، عاطين اون ديفينيسيون، عاطين اون بتيت سانتاكس، عاطين كذلك لي تيب دو ميديا، كاين all براي وكل حاجه عاطين لا ديفينيسيون ديالها. بالنسبه حنا خدمنا بالميديا سكرين ديستيني برينسيبالمون او مونيتور كولور دورديناتور. فمن بعد عاطين ليكريتور هنايا، عاطين بعض الاشياء اخرين. هذا بالنسبه لو بروميي ليان. بالنسبه لو دوزيام ليان تا هو في نفس لو سيت، يعني عاطين اون بون دوكيومونطاسيون. غادي نجي لهنا نحلها في نوفيل اونغلي كولي، هنا عاطين دوكيومونطاسيون تقريبا على لي زوبيراتور لوجيك. لو اند ما كاينش غير لو اند، يعني كاين دوطخ اوبيراتور لوجيك يمكن لكم تكتشفوهم في وسط هاد لاباج اللي كاين هنايا. فتبقى اون بون دوكيومونطاسيون. كما قلت بالنسبه لهاد لي دو ليان عندكم في وسط، غادي ندير سمحوا لي هاد لي دو ليان عندكم في وسط دوسي اللي سميتو ويب ريسبونسيف في لو فيشي lien.txt.